السلامة ومرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا لاباس. قبل ما نبداو روساتنا متاع اليوم ما تنساوش تعملوا لي اشتراك للقناه متاعي. روساتنا متاع اليوم هي بان سويس ولا شناك، حاجه سهله وحاجه بنينه وتجي ابن وخير من اللي نشريوها من لي باتيسيري. روسات سهله وناجحه 100%. وشوفوا كيفاش تطلع البان سويس وتجي مورقه من داخل وبنينه، حاجه باهيه تحضروها لفطور الصباح. ان شاء الله تعجبكم الريسيت وتجربوها. لوريسيتنا متاع اليوم يلزمنا كاس حليب دافي، عظمه، ساشي خميره خبز، رشه ملح، نصف مغرفه خميره جاتو، وربع كاس زيت، وقشور الليم، وثلاثه مغارف سكر، ورشه ملح، والفرينه للعجن. نخلطوا المكونات الكل مع بعضهم. نخلطوهم بالباهي الكل. نبداو نزيدو الفرينه حتى تتلملنا العجينه، ولازمها طريه وتلصق، ما لازمهاش معناها يابسه برشا ولا ملمومه برشا، وما نعجنوهاش، نلموها وكهو، نلمو بالباهي. شوفوا عجينتنا كيفاش تلمت، شوفوا ريتوها كيفاش تلصق شويه، راهي يلزمها هكاكا باش نخليها ترتاح نفي ساعه في بلاصه دافيه، سينو مش بلاصه دافيه تخليها اكثر من نصف ساعه. الوقت اللي العجينه تخمر ترتاح، نذوبوا الزبده متاعنا ونربيو الشوكولا. هذه عجينتنا سي بون ارتاحت، شوفوا كيفاش نفخت تبارك الله. نخرجوا الهواء منها ونخدموا بالفرينه باش ما تلصقناش. نحلوا العجينه بالطول، ما نعجنوش، نحلوها بالطول باش نقسموها. اني قسمت على 6 قطعات، تنجم اكثر ولا اقل، كل حد والعجينه نتاعو، كل حد وكاس الحليب اللي باش يعمل بيه، ونلموها كل واحده، كل عجينه نلموها كيكه. ناخذ واحده نحلوها بالباهي، مش خشينه ومش رهيفه برشا، متوسطه، تحلوها مدوره. وندهنوهم بالزبده، ندهنوها بالباهي بالزبده اللي ذوبناها، ونحطوها على جنب. ناخذ كعبوره اخرى نحلوها نفس الطريقه. ديما نرشوا الفرينه باش تعاوننا في الخدمه، كيف نحطوها فوق اللولانيه ونزيدو ندهنوا بالزبده باش نعملوهم ايتاجات فوق بعضهم باش تجينا مورقه ومن داخل مزيانه.
كملوا الكعابر الكل نفس الطريقة. اخر واحدة ما تعملوهاش فيها الزبدة، اخر واحدة اخر ايتاج ما تعملوش فيها الزبدة. شوفوا كيفاش فوق بعضهم. من بعد هذوكم الكل باش نحلوهم مع بعضهم ونحلوهم بالقلقال بالباهي. نحلوهم بات كبيرة، انظروا كيفاش حليتها اني كبيرة، وما نرهفوهاش برشا وما نخليوهاش خشينة برشا. ومن بعد نزيد ندهنها بالزبدة بكلها. دهنها بالباهي بالزبدة. شبعتها بالباهي بالزبدة. وتوا باش نرش السكر. عندك سكر بني خير، ما عندكش استعمل العادي، ما فماش حتى قلق. بعد ما رشينا السكر باش نرشو الشوكولا اللي ربيناها، واللي عنده زبيب ينجم يحط زبيب اختياري، كل حد شنو يحب. هارون عاوني شويه لنا يحب الشوكولا برشا، هو كرش معايا. بعد ما رشينا الشوكولا نبداو ندورو فيها بشويه بشويه، ندوروها بالباهي. شوفوا كيفاه بشويه بشويه ندوروها. بعد ما دورناها الكل شوفوا نعملوها هيك باش تطول لنا شويه وما تقعدش خشينه برشا. وتوا نقصوهم كل واحد وقداش يحب الكبر نتاعها، ان هيك المويه نقصوها كيكه. نجم تقصوها بالخيط نتاع الخياطه، الخيط العادي في بلاصه السكينه. بعد ناخذوا بالكعبه وننزلوا عليه هيك بكف ايدنا شويه برك باش نبطحوها، ونحطوها في طبق نتاع الفول نفرشوا فيه بابي الكويسون باش ما تلصقناش. ما عندكش تدهن زبده وفارينه. نكملوهم الكل كيكه. انا عملتهم على زوز طبوقه وباش نخليوها ترتاح دريجين. بعد ما ارتاحت الشناكه متاعنا باش ناخذوا فص عظمه ونسكافيه محلول في ماء ونخلطوهم مع بعضهم وندهنوا بهم الشناك من الفوق تجينا لونها على الماغون، خاطر هي لازمها كيكه معناها. ونسخنوا الفور على 180 درجه ونخليها تطيب بين 20 دقيقه و25 دقيقه انت والفور متاعك. سينو تحطها تطيب ملوطه ومن بعد تشعل عليها من الفوق. المفيد تعس عليها باش ما تتحرقش. سي بون كعباتنا طابوا حضروا. انا خرجتهم وهما سخان ندهنهم بالمعجون، المعجون بالنكهه اللي تحبوا عليها اختياري زاده باش تعطينا اللقه اللي فيها من الفوق وما تجيش قويه برشا بكي نعملوا لها شحور ولا عسل وكل بالمعجون وتعطينا الجو بنين. ان شاء الله تعجبكم الريسات وتجربوها وصحة وبالشفاء. سهله ما فيها حتى شيء وحاجه بنينه على الاخر. تشوفوا كيف بعد ما طابت وكل زينتها بشويه لوز اختياري زاده. شوفوا من داخل كيفاش تجي مورقه والشوكولا اللي فيها وكل بنه عالميه. ان شاء الله تعجبكم. ما تنساوش تعملوا الاشتراك للقناه متاعي وتابعوني على الانستغرام cuisine.mzl وصحة وبالشفاء.